الكلب. عمار لك ايش بيه هذا؟ انا وسميره ايش بيه هذا؟ شوفه شوفه يا معود. والله يا موسى هذا يمكن على صاحبته يصيح. عمار وهذا مين صعبة هذا الاشقم هذا. صدق والله هذا اشقم. خلينا نشوفه بالله، خلينا نشوفه. خاب اقول لك هذا يول اشقام، وشلون تتجرأ ترجع على سميرة؟ ايش خبصت ابو سميرة؟ ما تروح اشوف لنا اياها بالله. اي والله حبيبي رحم الوالدك شوف لنا اياها. هو راح اسولف لك قصة سميرة، هاي سميرة تعبتني يوميا الحق وراها وتشرد، وش تسوي؟ شنو هاي؟ يا اخي ليه هاي السوالف مالتك؟ نقوم شوف لنا سميرة. اي هم صحيح، دم شوفنا اياها امشي. اخوي انا متعارك وياها وما اتحاكى وياها، خلينا ندق عليه بالتليفون ونتفاهم وياها. يلا خبرتنا وينها؟ الو. اوه جو الكهرباء تعبانة. ها سميرة شلونك؟ مو زينة. بس انت شبيك عصبية وتصيحين علي شكو؟ احكي طلع لي من الاخير. كلش باعي. خاب يلا احكي شنو؟ جونا خطار. يا ستار يا ربي. ويردون يشوفوك. لا يا الله راح يذبحوني. ولك ما ذبحي. خاب.